مرحبا يا جماعة، معكم مروان من شركة ستيل هونداي في هاليفاكس. زي ما انتم شايفين الدنيا مطر، بس احنا موجودين للساعة 7. إذا حابين تشتروا سيارة أو تبيعوا سيارة اتصلوا علي 782 641 0646. موجودين في 3625 Kempt Road. أهلا وسهلا فيكم، مع السلامة.